اوه يا صديقي، ما شفتكش من ساعه فيديو الفراعنه. ما تقلقش يابا، فارس بتاع دلوقتي راجل ملتزم محترم بيقول الكلمه ويوفي بيها. طالما قلت لك ان في فيديو عن العمالقه في الاساطير القديمه فانا راجل عند وعدي، بقول الكلمه وبنفذها. السلام. فين ايام الكسل الجميل؟ كنت اقول على الفيديو من هنا اقعد 3 شهور يا اما ما اعملوش. الالتزام ده حاجه وحشه جدا. المهم فيديو النهارده، واظن العنوان شارح نفسه مش لازم نشرح. هنتكلم عن العمالقه في الاساطير القديمه، تحديدا تقريبا 17 او 18 عملاق غالبا يعني. وكالعاده زي ما انت فاهم هنبدا بعد الانترو. نبدأ أول حاجة مع إخواتنا في العراق. فعندنا في الميثولوجيا السومرية خنبابة أو خنباب أو همبابة، كلهم أسامي لنفس العملاق، واللي هو عملاق قوي ورهيب في الميثولوجيا السومرية، واللي صنعه أوتو إله الشمس السومري. ولا إله إلا الله، عشان أنا عارف الكومنتات والله كلنا عارفين وكلنا مؤمنين إن لا إله إلا الله، بس دي اعتقاداتهم القديمة. المهم إن هو صنعه أوتو إله الشمس في الميثولوجيا السومرية، واللي كان حامل الغابة اللي كان بيعيش فيها الآلهة السومرية، واللي زي ما قلت لك هو كان عملاق قوي جدا، واللي مات في الآخر على إيد جلجامش وإنكيدو زي الكلب. ومش هعمل فيديو عن ملحمة جلجامش، نهدى شويه. بعد كده نروح لمبومبو او زي ما هو معروف باسم بومبا، وهو اله الخلق في ميثولوجيا شعوب مملكه ياكوبا او مملكه كوبا، او اللي هي دلوقتي الكونغو الديمقراطيه، واللي كان بيتوصف على انه عملاق لونه ابيض، وهو اللي خلق الكون في اساطير مملكه ياكوبا اللي هي الكونغو الديمقراطيه. عشان نروح بعد كده للميثولوجيا الصينيه، عندنا بانجو او بانجو، هو عملاق مهم جدا في اسطوره الخلق الصينيه، لانه هو اللي كان بيفصل بين السماء والارض بجسمه، ولما مات اجزاء جسمه بقت اشكال وملامح جغرافيا العالم، زي ان دمه بقى البحار، وعينه الشمال الشمس، وعينه اليمين القمر، وجسمه الجبال، وحاجات كتير لملامح جغرافيا العالم. هنكمل زي ما احنا في الميثولوجيا الصينيه. فعندنا كو وافو او كو وافو، وهو عملاق في الاساطير الصينيه، كان عايز يمسك الشمس بايده وفشل في النهايه يعني ومات. نروح بعد كده لايرلت وبرامر، عملاقين من الاساطير والفلكلور الهولندي، وكان بيحكي انهم بيسرقوا المسافرين في الطرق، وفي متحف في اسمهم بيحكي عن اسلوب حياه الناس في الفتره دي او اسلوب معيشه الناس في الفتره دي. نروح بعد كده لاوسخ لغه في العالم، برغمانش. غالبا يا اسطى الالماني دي لغه يعوذ بالله، ايه يا عم ده لغه وسخه اصلا. هو غالبا اسمه برغمانش، وهو روح جبليه في الفلكلور الالماني، شبه العملاق في الحجم، وقادر انه يغير شكله لشكل حصان برقبه طويله، وكمان قادر على الاختفاء. وكان بيتقال انه بيسكن الحفر والمناجم، واي حد بيزعجه بيقتله، وبيتقال ان انفاسه سامه ويقدر انه يقتل 12 شخص في نفس الوقت. نروح بعد كده لديدرابوتشي، يوكاي عملاق في الاساطير اليابانيه، وكان كبير لدرجه ان اثار رجله بتخلق بحيرات، وبيتقال في الاساطير انه مسك جبل فوجي وجبل تسوكوبا عشان يشوف مين فيهم اللي اتقل. ونروح بعد كده عمالقة باتاجون او عمالقة باتاجونيا، سلالة من البشر العمالقة. حصلت اشاعات كتير ان هم بيعيشوا في باتاجونيا، وباتاجونيا هي منطقة تحت حكم الارجنتين وتشيلي، وكان بيتقال ان طولهم بيعدي ضعف طول الانسان الطبيعي او 3 اضعاف. نروح بعد كده للإزبولين من الاساطير البلغارية، واللي هو عملاق بس مظهره بيختلف من منطقة لمنطقة تانية، بس بيعتقدوا ان إزبولين سكن الارض قبل البشر، وانه اطول من البشر بكتير جدا، بس زي ما قلت لك هو بيختلف وصفهم من مكان لمكان تاني. منهم وصف انهم عمالقة بقرون، ومنهم وصف انهم شبه السايكلوبس في الميثولوجيا الاغريقيه. نروح بعد كده لبونيسنيس، عملاق اعور في الاساطير الفلبينيه، واللي بيتوصف على انه عملاق بشري باسنان طويله، وطوال اسنانه دي ظاهره في وشه، وكان عنده قوه كبيره جدا. نروح بعد كده لامالا، وهو عملاق في الاساطير الامريكيه الاصليه، وبحسب اعتقادهم فالعملاق ده هو اللي كان بيشيل كوكب الارض على ظهره، حاجه كده شبه اطلس في الميثولوجيا الاغريقيه. المهم انه كان بيفضل شايل الارض على ظهره، وكل سنه يجيله خادم يدهن جسمه بزيت البط البري، عشان الزيت ده يريح جسمه وعضلاته وما يتعبش وهو شايل كوكب الارض وكده. المهم بقى اعتقادهم عن نهايه العالم ان لما البط البري ينقرض فمش هيبقى فيه اي زيت من البط ده، وطالما مفيش زيت فمفيش حاجه هتريح عضلات امالا، فامالا هيموت من التعب ويوصل كوكب الارض لنهايته لان اللي شايله مات. نروح بعد كده للكيناميتزي، عمالقه في اساطير شعوب الاسك، واللي كانوا اصحاب حضاره كبيره بس كانوا متمردين وطغاه، فعاقبتهم الهه شعوب الاستك ولا اله الا الله طبعا، وابادتهم عن وجه الارض. وبينسب لعمالقه كيتاميتزي بناء هرم شولولا ومدينه تيوتيوهوكان. نروح بعد كده لبولبانيا، حطاب عملاق وبطل شعبي في الفلكلور الامريكي والكندي، واللي بتتحكى عنه حكايات كتير عن بطولاته الجامده اللي مفيش منها اتنين. تعرف بقى الافواره الامريكيه والكلام ده كله. الاسطوره دي بدات عند الحطابين في امريكا الشماليه، وبدات بعد كده تنتشر لحد ما اتكتب عنه كتب واتالفت ليه مسرحيات. نروح بعد كده لاسبانيا وتحديدا اقليم الباسك، عندنا تارتالو، عملاق في اساطير الباسك بعين واحده، وفي برضه شبه كبير مع السايكلوب في الميثولوجيا الاغريقيه. بيتقال انه بيعيش في الكهوف ويصطاد الاطفال عشان ياكلهم، وفي روايات تانية بيتقال ان هو بيصطاد الغنم. ونروح بعد كده للميثولوجيا الاغريقيه، اكيد فيديو زي ده يعني مش هنعدي الميثولوجيا الاغريقيه، واظن انت عارف هنتكلم عن مين.
2 السايكلوبس والهيكاتنكوريز، الاثنين اللي من نسل الجايا اللي هي ام الارض ويورانوس، واللي ابوهم يورانوس ما كانش راضي عن شكلهم فحبسهم. والصراحه يعني عنده حق، اصل مش مناظر. بس ايه هو بقى شكل السايكلوبس والهيكاتنكوريز دول؟ السايكلوبس هم عمالقه بعين واحده، اما الهيكاتنكوريز فهم عمالقه ب100 راس و100 رجل. وطالما جبنا سيره الميثولوجيا الاغريقيه فهنروح بعدها لمين؟ للميثولوجيا الاسكندنافيه. وطبعا انت متوقع ان انا هقول يمير، بس لا هي مش بالسهوله دي. هو الصراحه يعني انا هقول يمير فعلا. يمير في الميثولوجيا الاسكندنافيه هو اول العمالقه وابو العمالقه كلهم، وهو الاساس اللي اتبنى الكون من جسمه في الميثولوجيا الاسكندنافيه. كان عملاق ضخم وقوي جدا، ومات على ايد 3 اودين واخواته فيلي وفي، وبعد موته اتعمل من جسمه العالم. ونختم بحاجه خفيفه كده، سارديت جامبو، عملاق في الاساطير الاستراليه للسكان الاصليين، واللي كان عملاق من اكلي لحوم البشر، واللي مات على ايد عائله من الصيادين. وبس كده يكون انتهى فيديو النهارده. اتمنى لو الفيديو ده عجبك تحط لايك عشان تساعد ان الفيديو ده يوصل لناس اكتر، وتنزل تحت في الكومنتات تقول لي رايك في الفيديو. ولو انت اول مره تشوفني فانا اسمي فارس علي، بقدم كونتنت عن الميثولوجيا والاساطير القديمه. لو انت مهتم بنوعيه المحتوى دي اتمنى ان انت تشرفني في القناه وتشترك وتفعل زر الجرس عشان توصلك الفيديوهات الجديده اول باول. ولو ليك حد من صحابك مهتم بنوعيه المحتوى اللي انا بقدمها دي شير معاه الفيديو. وبس اشوفك الفيديو الجاي. سلام. بقول لك ايه، انت تعرف جرايه؟ لو عارفه فاستنى الفيديو الجاي عشان في الفيديو الجاي هنحكي قصه جرايه الاصليه.